اقترحت عليه الذهاب للسعودية ونفت شغفه بالنساء والجنس. نريمان تكشف بخط يدها حقائق جديدة عن طليقها الملك فاروق. نفى المحامي أكرم النقيب نجل ملكة مصر السابقة نريمان على لسان والدته القصص التي تحدثت عن العلاقات النسائية الملك مصر الملك فاروق الأول وعن حياة الليل ومعاقرة الخمور. وقال إن والدته أخبرته أن كل ذلك غير صحيح، وأنه كان وطنيا مخلصا مهموما طوال الوقت بمشاكل بلاده. وأضاف أكرم النقيب وهو الأخ غير الشقيق للملك أحمد فؤاد آخر ملوك مصر والذي نصبته الثورة بعد تنازل الملك فاروق عام 1952 في حوار تلفزيوني مع الصحفي المصري المعروف جمال عنايات إن والده دكتور أدهم النقيب الذي تزوج بالملكة السابقة بعد طلاقها من فاروق عام 1954 تربى على عرش قلبها لأنه كان دنجوان وذكر، وهو ما يعني أن هموم الملك فاروق كانت تشغله حتى عن علاقاته الخاصة بزوجته. الملكة نريمان كما هو معروف تزوجها الملك فاروق وأنجبت منه ابنه الوحيد أحمد فؤاد، وتم الطلاق بعد 4 سنوات من الزواج. وبعد ذلك تزوجت من الدكتور أدهم النقيب وأنجبت منه أكرم أدهم النقيب شخص عادي من عامة الشعب. أحبته الملكة وبعد فترة تم الطلاق وتزوجت من لواء في القوات المسلحة. استمر معا حتى نهاية العمر، وتوفيت الملكة نريمان عام 2005 بعد صراع طويل مع عدة أمراض. وكشف النقيب لأول مرة عن مذكرات بخط والدته تكشف فيها الكثير من الجوانب الخفية في مسيرة الملك والملكة، أهمها أنها اقترحت عليه أن يتوجه بهما اليخت المحروسة أثناء خروجه منفيا إلى السعودية بدلا من إيطاليا، وأن يعيشان فيها بقية عمرهم، لأنهم كانوا بيحبوا السعودية لمكانتها الكبيرة في العالم الإسلامي، وكانت شخصيا تتمنى الحياة فيها لكنها لم تذكر الأسباب التي حالت دون ذلك. كما كشفت المذكرات عن وقائع حريق القاهرة عام 1951 بعد زواجهم بوقت قصير، وهو لغز لم يصل الزمن إلى حل له حتى الآن، وكيف أن قلب الملك فاروق كان يحترق وهو يبحث عن وزير الداخلية في حكومة حزب الوفد حينئذ فؤاد سراج الدين لكي ينقذ القاهرة، لكنه فوجئ بأنه مشغول بتجميل أظافره باديكير ومانيكير. سراج الدين أهمل حريق القاهرة. تحدثت نريمان في مذكرتها عن الغضب الذي انتاب الملك وهو يرى الحريق من شرفة قصره وهو يتساءل ما الذي يجري، ثم يهرع إلى الهاتف بحثا عن سراج الدين لكن دون جدوى. وقالت من هذا اليوم كرهت هذا الرجل، فكيف يكون وزيرا للداخلية ويترك البلد تحترق مهتما بأمور خاصة. وأشارت نريمان في مذكرتها إلى أن فاروق رجل وطني أراد الخير لمصر وحلم بوضعها في مكان أعلى دائما، لكن الحاشية التي أحاطت به وتسميها نريمان البزراميط وهو الاسم الذي أطلقه الملك نفسه كانت وراء المشاكل التي عانى منها والمصير الذي انتهى إليه. ونفى النقيب في حواره مع عنايات أن يكون طلاق والدته من فاروق أثناء وجوده في منفاه بمدينة كارل بإيطاليا بسبب علاقاته النسائية المتعددة وغرامياته أو معاقرته للخمور، وقال إنها أخبرته بأن ذلك غير صحيح بالمرة، حتى إنه في إيطاليا كان ينعزل كثيرا عن الناس وعنها شخصيا مفكرا في مصير وطنه ولم يكن يكلمها كثيرا. وقالت كنت أقرب الناس إليه في ذلك الوقت كزوجة، وكنت سأعرف لو كان ذلك حقيقة، خصوصا إني ضحيت من أجله فتركت مصر وأمي وأهلي وسافرت معه إلى المنفى. وتحدث أكرم عن علاقة والده بالملك فاروق، فقد درس الطب في إنجلترا وكان معروف عنه أنه دنجوان أي كثير العلاقات الغرامية. وكان أحمد النقيب جد أكرم على صداقة بفاروق، وهو صاحب مستشفى المواساة في اسكندرية الذي كان في ذلك الوقت أفضل المستشفيات في مصر، وكانت مهتمة بالرعاية الصحية للمصريين. ومن هنا خرج المثل الشعبي الدارج في مصر يا بخت من كان النقيب خاله. وكان فاروق يحرص عندما يذهب لإسكندرية على زيارة النقيب، وأضاف أنه تعرف بذلك على ابنه أدهم وربطتهم علاقة جيدة، حتى إنه بعد رجوعه من إنجلترا ومعه سيارة فارهة طلب منه الملك أن يستقلها معه. بعد حوالي 200 متر أصيبت بالعطب، فنزل الملك وقام بدفع السيارة من الخلف بينما كان أدهم يقود السيارة، وظل يفعل ذلك الملك إلى أن عمل محركها. عندما سئل أكرم النقيب عن الذي تربى على عرش قلب والدته الملكة نريمان هل هو الملك فاروق عندما كان زوجها أم والده، فرد عليه بالطبع أدهم النقيب لأنها أحبته جدا فقد كان دنجوان وذكر تلك الإجابة في كل ما ذكرته كتابات تلك الحقبة وما تناقلته الأوساط الشعبية عن شخصية الملك فاروق كرجل مغرم بالنساء والعلاقات النسائية، فقد كان منشغلا بالبلد ومشاكلها على حساب حياته الأسرية الحميمية. وتحدثت نريمان في مذكرتها عن دور والدتها أصيلة في حياتها، وأنها كانت السبب في زواجها منه رغم أنها كانت مخطوبة في ذلك الوقت، ولم يكن أبوها أو جدها موافقين على زواجها الملكي. كما كانت الأم وراء عودة نريمان من إيطاليا بعد خلافات زوجية بينها وبين فاروق استحالت معها العشرة بينهم. وكشف أكرم لأول مرة وفقا للمذكرات عن إن عودة نريمان من إيطاليا ثم طلاقها من فاروق لم تكن بعد إذعان منها لشروط وضعها بنفسه، منها تخليها عن حضانتها لرضاها أحمد فؤاد
الذي عينته الثورة ملكا لمصر تحت الوصاية، كما أشارت الصحافة في ذلك الوقت، وإنما عادت بتدخل من والدتها أصيلة التي أبرمت صفقة مع مجلس قيادة الثورة، وهو الذي وضع تلك الشروط وليس فاروق. وقالت مذكرات نريمان: وافقت على شروط مجلس قيادة الثورة مقابل السماح بعودتها لمصر، فكتبت إقرار بتنازلي عن حضانة ابن الملك أحمد فؤاد، وألا أطلب مساعدات مالية على الإطلاق، وأن تكون عودتي بجواز سفر عادية كمواطنة مصرية وليس ملكة. ورجح أكرم اغتيال الملك فاروق في إيطاليا وأنه لم يمت موتة طبيعية، وكان كتاب صدر في مصر في ثمانينيات القرن الماضي قد ذكر أنه اغتيل بواسطة امرأة جندها صلاح نصر رجل الاستخبارات القوي في نظام عبد الناصر في الستينيات. 30 ورقة بخط الملكة. وعن ماهية هذه المذكرات قال محمد حبيب إنها عبارة عن خواطر وذكريات بخط يدها أخرجها أكرم النقيب من بين مقتنياتها أثناء تسجيل اللقاء معه، وهي عبارة عن 30 ورقة مكتوبة على الوجهين، تناولت فيها علاقتها بفاروق بالأسر، وكيف أنها كانت مكروهة داخله لأنها لم تكن من الأسرة العلوية، أسرة محمد علي التي ينتمي إليها الملك، والمعاملة السيئة التي كانت تجدها من الملكة نظلي والدة فاروق. وانفصلت الملكة السابقة نريمان عن دكتور أدهم النقيب عام 1964، وتزوجت بعد ذلك ب3 أعوام من دكتور إسماعيل فهمي، وظلت على ذمته حتى ماتت في 16/2/2005 عن عمر يناهز 72 عام. وخطبت للملك فاروق في عيد ميلاده 31 في 11/2/1951، وكانت في 18 من عمرها، وتم زفافها في 6/5/1951. وكان والدها حسين فهمي صادق وكيل عام لوزارة المواصلات، ووالدتها هي أصيلة هانم ابنة كامل محمود من أعيان محافظة المنيا في صعيد مصر، ورحلت معه إلى إيطاليا عند نفي، وهناك استقر لفترة قصيرة في فندق بمدينة كابري، ثم انتقل للعيش في قصر بمدينة كارل على جبال الألب. وبعد مرور 3 شهور انفصل عنها لعدم قدرتها على تحمل حياة الغربة، ولم ترى ابنها الملك الصغير أحمد فؤاد بعد ذلك إلا عام 1955، وكان مجلس قيادة الثورة قد أقصاه رسميا من حكم مصر في 18/6/1953. وقد حصلت على الطلاق من فاروق في فبراير 1954 بعد زواج ملكي استمر 45 شهر. وبعد مرور 3 أشهر تزوجت من الشاب المصري أدهم النقيب الذي كان عائدا لتوه من جامعة كامبريدج بلندن عقب إكمال تعليمه في الطب، وكان عمرها 23 عام. لكن مشاكل حدثت بينهم بعد زواج استمر 10 سنوات أدت إلى طلاقهم عام 1964 بعد أن أنجب ابنهم أكرم بقليل، والذي اشتغل بعد أن كبر وأكمل دراسته بالمحاماة في مدينة اسكندرية. الإعلامي طارق حبيب كان آخر من أجرى حوار مع الملكة نريمان، والتي خصته ببعض أسرار حياتها الخاصة مع الملك فاروق. وعن هذا الحوار يقول: سألتها عن فترة الخطوبة، فقالت إن الملك كان يأخذها معه بسيارته في نزهة في إحدى المناطق الشعبية بدون حراسة، ويشربان عصير القصب، وكان فاروق يقود السيارة بنفسه ويحاول أن يرعبني بطريقة قيادته السريعة والجنونية. وعن شهر العسل قالت: سافرت معه إلى إيطاليا حيث أقمنا هناك 3 أسابيع، تنزهنا خلالها في كافة الأماكن السياحية. وقالت الملكة نريمان إن الملك فاروق لم يكن يتعاطى أي نوع من الخمور بإجماع الآراء، ولم يضع طوال عمره نقطة خمر في فمه، بل إنه كان بيصلي ويصوم وتربطه علاقات طيبة ببعض رجال الدين. وقال: سألتها عما إذا كان الملك يفعل المحرمات كالقمار، فقالت إنه كان بيلعب الورق الكوتشينة فقط في نادي السيارات. وعن رد فعل الملك عندما عرف بحملها الأول، قالت إنه كان بيضحك معاها ويقول لها: لعلك تأتين لي ببنت أيضا، إلا أنني أنجبت ابنه أحمد فؤاد الذي ساعد به كثيرا. وقال طارق حبيب أنه أجرى حوارا مع فؤاد سراج الدين رئيس حزب الوفد الراحل والوزير في عهد الملك فاروق حول السلطة التي كان يتمتع بها الملك، فقال إن فاروق لم تكن له أي سلطة أو نفوذ في مصر. مأساة امرأة كانت ملكة. كتب الصحفي محمود صلاح حكايات مهمة عن حياة الملكة نريمان ابنة حسين صادق ووالدتها أصيلة هانم، والتي جاءت بعدما أصيبت والدتها بالإجهاض 9 مرات قبل أن تنجب المولودة نريمان في النهاية. وأصبحت نريمان فتاة جذابة، وبدت مثل وردة جميلة بين زميلتها في مدرسة الليسيه الفرنسية، وسرعان ما كان من الطبيعي أن يجذب هذا الجمال العرسان وراغب الزواج. كما كانت هناك رغبة من والدتها بزواجها من الدكتور الشاب زكي هاشم، إلا أن اليزباشي صلاح الشعراوي ابن اللواء الشعراوي قائد سلاح الطيران دخل على الخط، إلا أن البحث عن خاتم مناسب لخطوبة نريمان كان هو الطريق الذي ساقها بالمصادفة للزواج من الملك فاروق لتكون آخر ملكات مصر. لم تكن قد مضت سوى شهور قليلة على خروج فاروق من مصر وذهاب نريمان معه لتعيش في قصر في ضواحي روما مع بنات الأميرات ال3 الصغيرات وطفلهم المولود أحمد فؤاد إلى حياة الليل والملاهي والعربدة. وبدأت المشاكل بين فاروق ونريمان، وأخذ فاروق يتفنن في إهانتها وتعذيبها، ووصل الأمر إلى حد الاعتداء عليها بالضرب.
وأرسلت نريمان تستغيث بأمها أصيلة هانم التي حضرت على الفور وأصرت على أن تأخذ نريمان إلى سويسرا ومنها إلى القاهرة، وبقيت الخطوة التالية الطلاق. ويقول أمين فهيم سكرتير فاروق في مذكراته إن الأنباء وصلت إليهم في إيطاليا بأن نريمان أقامت في القاهرة قضية طلاق من فاروق، وبسرعة استدعى فاروق محاميه الإيطالي وطلب منه أن يذيع بيانا باسمه يقول فيه إن الشريعة الإسلامية لا تسمح لنريمان بطلب الطلاق، وإن فاروق وحده هو صاحب الحق في طلاقها. وأرسل أمين فهيم يستدعي المحامي السوري حسان الشريف ليتحدث معه فاروق في موضوع طلاق نريمان. وحضر المحامي السوري والتقى فاروق واللي قال له إنه يوافق على طلاق نريمان بشروط، أولها أن تتنازل نريمان عن قضية نفقة كانت قد أقامتها ضد فاروق، وطلبت فيها أن يدفع لها 5000 جنيه نفقة شهرية من يوم انفصالهم، وأن تتنازل نريمان وأمها أصيلة هانم وجدتها نعيمة هانم عن حقهم في حضانة الطفل أحمد فؤاد. وفي الوقت ده تابع الرأي العام في مصر قضية طلاق نريمان. وقال أمين فهيم أنه عندما أصدرت محكمة مصر الجديدة للأحوال الشخصية حكمها بطلاق نريمان أرسل المحامي السوري برقية إلى فاروق قال فيها مبروك، تم الطلاق وفق الشروط والرغبات التي أملاها الملك. وكانت سعادة فاروق بالغة بهذا الخبر. وقال لأمين فهيم الحمد لله الآن أشعر بحريتي كاملة. ثم أخذ يضحك في سعادة وقال كانت فاكرة هتاخد الولد مش هتشوفه عمرها. ونادى على مربية أحمد فؤاد السويسرية وقال لها خلاص لن تأخذ الولد. وقدمت الأميرات التهنئة لفاروق وكذلك فعل الخدم والحرس. والتفت فاروق إلى سكرتيره وقال له قل لي يا سي أمين تفتكر المحامي هيطالب بأتعاب كام؟ قال له أمين فهيم لقد أعطيناه ما طلب مقدما وهو لم يلمح بأنه سيطالب بشيء في حال نجاح مهمته، وإذا طلب بمؤخر أتعاب أعتقد أنه من الملائم ألا نبخل عليه بشيء. رد فاروق لا يبقى يقابلني. لكن المحامي السوري حضر إلى روما ودفع له فاروق بقية أتعابه على مضض. وفي هذا الجزء من المذكرات يروي أمين فهيم حكاية نريمان وفريد الأطرش وقال ذات يوم نشرت الصحف الإنجليزية إن نريمان تحب المطرب فريد الأطرش وإنها سوف تتزوجه، وأكد فريد الأطرش الخبر لكن نريمان كذبته. وقال فاروق أنه يصدق فريد الأطرش لأن نريمان كانت معجبة به وتحب سماع أغانيه وتصر على حضور حفلات معينة يغني فيها، ولا بد أنها بعد عودتها إلى القاهرة قد استأنفت علاقتها به. لكن فاروق كان بيقول إن فريد الأطرش بيحب سامية جمال وإن سامية جمال أجمل من نريمان وأخف منها دما. وكان عند فاروق تبرير عجيب لشائعة زواج نريمان وفريد الأطرش، فقد قال أن اسم فريد يبدأ بحرف الفاء مثل اسمي، ولدى نريمان أشياء كثيرة مكتوب عليها حرف النون وحرف الفاء، ولهذا بحثت عن رجل يبدأ اسمه بحرف الفاء فاختارت فريد الأطرش. لكن الصحف بدأت تكذب القصة من أساسها. لكن في ظهر يوم 7 فبراير 1954 حيث دخل فاروق مكتب سكرتيره أمين فهيم في حالة ثورة ويداه ترتعشان وقال خيانة خيانة. وكان فاروق يحمل في يده جريدة إيطالية وكان منشط الجريدة بيقول إن نريمان سوف تتزوج الدكتور أدهم النقيب. قال له أمين فهيم يا مولاي إنها الآن حرة مطلقة ومن حقها أن تتزوج من تشاء. فقال له فاروق بانفعال لكن فريدة لم تتزوج بعد أن طلقتها. رد أمين فهيم كل امرأة لها مبادئها الخاصة بها وزواج نريمان ليس خيانة. فوجئ بفاروق بيقول له هل تظن أنني زعلان لأن نريمان سوف تتزوج؟ إنني أتوقع منها هذه الخيانة، إنما الذي لم أتوقعه هو أن يخون الدكتور النقيب والد أدهم النقيب، كده يعملها النقيب ويسمح لابنه بالزواج من نريمان. رد عليه أمين فهيم وماله أحسن مكان يعملها واحد من خصومك على الأقل ده ابن صديق. هز فاروق راسه وقال صديق إيه ده عدو. عموما لو حصل شيء من هذا فإنني سوف أطلق الرصاص على أي مخلوق يحضر ليطلب الولد. ثم بدأت الصحف تكذب الحكاية وكذبت نريمان الخبر وقالت أنه غير معقول، وصرح أدهم النقيب بأنه لا يفكر في الزواج. وأقسمت أصيلة هانم أن الحكاية من أصلها لا أساس لها من الصحة. ولكن الذي حدث أن نريمان تزوجت فعلا من أدهم النقيب بعد 3 أشهر وانفجرت ثورة فاروق، وكان يتوهم أن هذه الحكاية مؤامرة دبرتها له حكومة الثورة وغرضها في النهاية خطف ابنه أحمد فؤاد، وكان يتوهم أنهم سوف يرسلون فدائيين إلى إيطاليا لخطف ابنه. وأصيب بما يشبه الجنون فبدأ يعد المسدسات والبنادق والمدافع الرشاشة استعدادا لقتل هؤلاء الفدائيين إذا حضروا. كان فاروق أصلا كان يعيش في دوامة المؤامرات وكان يتصور أن حكومة الثورة مشغولة به وسترسل من يطلق الرصاص عليه، وكان دائما يفحص أسلحته ويشتري أحدث الأسلحة، كما أصدر أوامره للحراس الألبان بأن يقتلوا أي شخص يقترب منه. مذكرات أمين فهيم ما جاء فيها عن فاروق ونريمان لا يتحمل مسؤوليتها أحد سواه وهو المسؤول الوحيد عن كل كلمة جاءت في هذه المذكرات. لم تنتهي مذكرات أمين فهيم عند هذا الحد، كان قد ترك خدمة الملك فاروق كسكرتير خاص، والغريب أنه بعد ذلك عمل لفترة سكرتيرا للملكة السابقة نريمان.
لكن بقية مذكرات أمين فهيم كلها قصص مثيرة عن فساد الملك فاروق وشخصيته الغريبة. ومن حق أكرم النقيب ابن نريمان من أدهم النقيب أن يتحفظ بشدة على هذه المذكرات وعلى صاحبها، لكن المؤكد أن نريمان كانت ضحية القدر. وقد نشرت مجلة آخر ساعة التي سبق أن نشرت مذكرات مصطفى صادق عم نريمان ومذكرات أمين فهيم سكرتيرها وسكرتير فاروق، نشرت آخر ساعة تحقيقا مصورا عن نريمان بعد عودتها إلى مصر. قالت آخر ساعة إن نريمان التي أجلسها فاروق ذات يوم على عرش مصر تعتقد اليوم إنها مظلومة وإن الدنيا تجنت عليها وناس كتير بيظلموها. وفي رأي نريمان وأمها أنها لم يكن لها ذنب في كل الذي حدث، القدر وضعها في طريق الملك فاروق. لا أحد يقول أن نريمان إحدى ضحايا القدر، وتحاول نريمان أن تنتظر تطورات قصة حياتها في صبر. إن قصة حياة نريمان أشبه ما تكون بحلم غريب. فتاة عادية جدا كملايين غيرها في مصر تجد فجأة أمامها ملك، ثم تجد نفسها ملكة، وفجأة تجد زوجها ملك مخلوع، ثم تجد ابنها ملك، ثم تجد ابنها ملك مخلوع قبل أن يصبح عمره سنة واحدة. من بيتها في مصر الجديدة تخرج إلى أجمل قصور العالم، ثم تهرب من هذه القصور ومن زوجها ولا تحتمل تصرفاته، ثم تهرب إلى سويسرا، ثم تعود إلى بيتها في مصر الجديدة. وإلى اللقاء. لا تنسوا الاشتراك والشير والإعجاب.